يا جماعة أخباركم إيه؟ ويا رب كلكم تكونوا بألف خير وصحة وسعادة. معانا يعني النهاردة كده كام حدوتة حلوة نتكلم فيهم، ولكن قبل ما ندخل بقى على القصص الخبرية اللي معانا النهاردة، نتكلم عن يعني في السريع كده نتكلم عن ماتش الزمالك واتحاد العاصمة. طبعا امبارح السبت الزمالك خسر أمام اتحاد العاصمة 1-0. آه، يعني نتيجة نظريًا كويسة على فكرة. النتيجة يعني كنظريًا على الورق أنت بتخسر 1-0 برّه أرضك، أنت عندك حظوظك على أرضك بتكون كاملة يعني. ولكن يمكن طبعًا السيناريو اللي الزمالك خسر بيه هو ده سيناريو يضايق شوية يعني، خاصةً يعني إن أنت تجيب جول في الوقت دوّة وبعد كده تترد عليك بضربة جزاء، وهي بالمناسبة ضربة جزاء صحيحة 100%، وكتبت على الفيسبوك الكلام ده بعد الماتش. وأنا مستغرب يعني ليه الاعتراض؟ يعني ده خطأ ساذج جدًا، وأنا زعلان إني باقول ساذج جدًا على حسام عبد المجيد، لإن يعني ما ينفعش مدافع دولي كبير يُقع في الأخطاء البدائية دي. فركلة الجزاء صحيحة تمامًا، وأنا على فكرة لمّا شُفتها في اللايف قبل ما فيزيرا يروح يجيب الجول الجميل الحقيقة يعني، جول حلو جدًا. آآ أنا لمّا شُفتها في اللايف أنا عرفت إن هو هيرجع للVAR لإنها واضحة أوي. هي فعلًا الكورة كانت واضحة من اللايف اللي متابع، لأ هي كانت واضحة. راح داخل بركبه، وهتقول لي بقى عليه مخالفة في إيديه وحاسبها على إيديه، حسبها بركبه. المخالفة اللي أنا شايفها بعيني هي بتاعة ركبته، يعني ما فيش حد يدخل كده أبدًا يعني. ولكن حصل اللي حصل يعني، الخسارة 1-0. الماتش كان متكافئ على فكرة، الماتش ده لو كان خلص 0-0 كانت هتبقى نتيجة عادلة جدًا بين الفرقتين. الزمالك أفضل فنيًا طبعًا، الزمالك عنده إمكانيات أعلى من اتحاد العاصمة، ولكن ماتش القاهرة مش هيبقى سهل زي ما الناس متخيلة. أنا قُلت نظريًا النتيجة كويسة، وهي فعلًا نظريًا النتيجة كويسة 1-0. ولكن إحنا عندنا مثال هنا في الموسم ده، هو مثال الأهلي كان بيلاعب الترجي، والترجي على فكرة السنة دي فرقة يعني مستواها يعني ما يختلفش عن اتحاد العاصمة. الأهلي خسر في تونس 1-0، وقُلنا هنا المباراة هتكون في المتناول، وفعلًا الأهلي جاب في أول 10 أهداف جول، ما فيش أفضل من كده طبعًا، وخسرت في الآخر 3-2. إحنا عندنا مشكلة، الفرق المصرية عامةً عندها مشكلة آآ في إيه؟ في استقبال الأهداف السهلة على أرضها. شُفنا بيراميدز مثلًا برضه قدّام الجيش الملكي خسر بهدفين غراب جدًا يعني، والأهلي قدّام الترجي ماتش مضحك جدًا، والزمالك قدّام أوتوه هنا استقبل هدف، قدّام شباب بلوزداد الماتش خلص 0-0، والزمالك كان هيستقبل هدف في آخر 10 دقايق لولا تألق المهدي سليمان.